اعمل فيه ده شبكه تسخيني ده انت استاذنا ده احنا بنتعلم علشان اعمل ايه عشان اقول ايه المايك عشان تقول في نفسك اقول الفلوس انا سعيد ان انا شايفك النهارده ربنا يديم علينا الفرحه والوحده ونتجمع ونحقق الاهداف ايه رايك شعورك عشان انا عايش شعورك والله في منتهى السعاده ان انا موجود الاحكام العسكريه الاحكام العسكريه لا حضرتك يعني مشاهد مش اكتر يعني في ورقه الاستاذ شمس باين قوي ان هو مضبوط عليه البيان اللي هو طلعه لا هي مش بسر يعني مصري انا تبعت لك حلقه مع علاء الاسواني ايام ما كان قبل عصام شرف وكان حلقه جامده جدا وفي الاخر علاء الاسواني قال رئيس الوزراء اللي كان قبل عصام شرف اسمه ايه شفيق قال له انا هنزل بكره ومش عارف ايه وبتاع ايرك عصام شرف دلوقتي واللي هو بيعمله المطالب بتاعتنا لما تتحققش ديت يعني احنا لسه جايين الميدان بس لسه جايين الميدان ايوه امبارح النهارده خلاص هنشوف رد الفعل ايه عشان ما تطلع كده يعني وتتكلم معاهم احنا بنحب الصراحه اللي انتوا بتتكلموا فيها يعني ما فيش حاجه يعني تنفع البلد الصراحه يعني مش ينفع ما ينفعش يعني احنا بنطالب بحسن مبارك اول حاجه يتحكم عياله ومش عارف ايه يكلمك في ظباط وكده معلش عشان بس طب يرضي ده يعني ده ربنا يعني منك انت ملوره يعني هم حاسين انه في مشكله وانه لازم حسن والناس اللي تحتيهم ومشيرت انطوي يسمع الكلام بتاعنا اللي احنا بنقوله يا استاذ يوسف الناس جايه ولا مش جايه يا جماعه الراجل جاي يصرف يا جماعه ليش قبل الثورة اشكرك جدا شكرا لحضرتك ربنا يخليك يا ياسر يا حاج انا بسلم يا ياسر يا ياسر بعدين سوري سوري تكتب حضرتك حاجه ايوه معلش انا خايف كنت خايفه بس مش بتاعتي يعني بس ما انا استاذنكم كابتن ايوه استاذ هنا دلوقتي استاذ سلام عليكم لا شوف انت في مطالب واضحه دلوقتي اوكي هنشوف رد الفعل على ده لا ايه مطالب لحد الان لازم الاول مش شوف واحده احنا نفهم كلامنا صح ده هو اللي جاب رد الفعل والله العظيم انت جاي من اسكندريه اهلا بيك معلش عشان انا عايز عندي معلش لا ولا يهمك انا ليه حضر الدوره ضايعه وانا عايز اكلم حضرتك في الفتره دي طيب بس ممكن معلش بس اتفضل انت رقم التليفون موجود هنا بتاعك كله هنا يا صغيره بس حضرتك على طول دايما بتسال ممكن نسال احنا الله حضرتك استاذ ياسري معلش بس دي على طول يا جماعه معلش يا جماعه حضرتك تسال على طول عايز بس نسال معلش يا جماعه انت رايك ايه في الناس اللي ادوا وقت يا جماعه لو سمحت ادوا وقت يا جماعه عشان بس معلش اخد وقع الخيمه استاذ يوسف استاذ محمد على رشيد ارفع هذا المشهد رشيد. التاريخي استاذ يوسف لو سمحت ايه يا عم ده رشيد يلا يا رشيد